كوكو، مساء الخير عليكم. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انا بومو صافا الحمد لله. اليوم جيتكم افيك اون نوفيل بلوتو نوفيل فيديو مي ماشي نوفيل غوسيت. اليوم جيتكم مع واش راني نشري هاد اليامات، واش راني نقمط على باتيسري. حبيت ندير لكم فلوق صغير تاع دوزان حلوه. بون على بالي كاين بزاف منكم لي كيما يقولوا يعرفوا شنو هما الدوزان ويعرفوا شنو هي لا باس تاع لا باتيسري، ولي ديبيوتونط لا. باغ كونط لي ديبيوتونط كاين لي شويه كاين لي ما عندهمش ديبلوم، كاين لي مع الكونفينمون عرفوا لي يحبوا هاد الموهبه تلقاهم يخدموا في الدار ايتو. انا بعثولي بزاف انستغرام اللي هو لي ليست دو سوسو اللي حاب يابوني عندي في الانستغرام مرحبا به. بعثوا لي قالوا لي وقولوا لنا كيفاش بديتي تشري، ورينا الدوزان ايتو. قلت علاه ما ندير لكم اون بتيت فيديو، هاد لا فيديو نوري لكم الدوزان كاع اللي شريتهم. بون ما شريتهمش على خطره ولا جوغ كل مره كل ما نطم شويه دراهم مع لا سيتوياسيون تاعنا والكونفينمون والخدمه ما كاش وكلش راكو تعرفوا. الوغ كل خطره واش نشري. حبيت اليوم نوري لكم ابري كاع بون هادو نص تاع الدوزان. ولا عجبتكم هاد لا فيديو قولوا لي ونوري لكم نص دوزيام ونحكي لكم كيفاش بديت وكلش. انا تلي فاصون ديبلوم ديتو ان 2015، قريت سون دو فورماسيون نورمال والحمد لله. انا لا باسون تاعي سي لا باتيسري، ما عنديش خدمه واحده اخرى ونحب نخدمها بزاف وان شاء الله مازال نزيدو نتعلمو. نبداو بسم الله. بون كيما هادو مازال استعملتهم غير كيما شريتهم افريك بازار تاع بالجراح، فيها 25 وحده ديال 25,000. انا بزاف ساعدني هادي، ماشي غاليه اون بلوس بزاف، 25,000 ماشي حاجه كبيره. شريت هاد لي دو دوي باسكو انا عندي ديجا لي دوي هادو كنت حبتهم. مي ما نكذبش عليك كانوا يجوني بزاف غاليين، كنت نسقسي شحاليتو دائما يقولوا لي 25,000 30,000. بجراح في افريك بازار مش في افريك بازار، سمحوا لي، افريك بازار تاع بن خادم تاع بن جراح بليتو. هاي شريتها الوحده 15,000. هم لي بخي مازالهم فيهم، مازال استعملتهم هادوما. شريت هادو تاع لي زيسكيمو اللي راهم يديرهم دوكا 10,000، يعطيك كان بون باكي. عندي هادوما تاني تاع كيف يديروا 15,000 صافا فيهم بيان. عندي تاع لي موفين ولا لي باكيت كل واحد كشي يعيطلهم، يعطيك كان بون باكي فيها 15,000 يدير. عندي هادوما تاع لي شبون فوق الكاطو تدير 3000 باكي ولا 4000 ولا غنسيت شحال شريتها هادي ما نكذبش عليكم. كاين اللي مازال فيهم البخي، كاين اللي لا. كيما هادي كنت حابه نشريها، بلت عليها باسكو هادي تعاون بزاف في الكاطو، في سورتو في لي باتيسري وكلش. 25,000 ماشي غاليه فريمون، ما يبيعوش غالي كاع هيتي. هادي هي تاع الفابي تاع لا باتاسوك. شريت هاد المول يدير 40,000 كاري، عندكم 40,000 وروح. شريت هذا كيف قيل 40 ولا 50 والله ما شفيت على هذا شحال شريته. الواحد يحب يبدل شويه ماشي دايما لي ميم موديل. شريت هاديه لا ماريس ب يا ربي شحال 10,000، وهاديه كيف شريت هاد لو فيغا منزور. بون انا عندي ميزان مي حبيت نزيد هذا اون سي جامي الواحد ياخد كاع الاحتياطات تاعو. شريت هاد لو مول كنت حباتو كيف 40,000. وهاد لو بلاطو كنحب ندير فيه واسمو، نحب ندير فيه يا ربي لي غولي ولا. شريت هذا في عود نشري بابي كويسون هذاك لي يتقطع تعاودي ترميه تعاودي طيبي، ولا تروحي تشري الاخر تاع البلاستيك ويفسد لك. انا جي بريفيري نشري هذا البنات. هذا البنات شوفوا شحال طويل الله يبارك، بزاف مليح. تقدري ميم تقسميه اون دو، تحبي زعما نقولوا تقطعي نص تخدمي نص وتخبي نص. شوف يجي سوا دير 20,000 الورقه بصح فاش مليحه. هذه لانكونفينيون اللي عندكم هذه طيبوا فيها تعاودوا تغسلوها تنشروها نورمال تعاودوا تخدموا فيها، فهمتوني؟ تعاون بزاف. ولي بيان سور يخدموا لا باتيسري ويديروا لي كوموند للناس، ننصحكم فريمون تروحوا
لبن جراح، البازار تاع بن جراح، باسكو فريمون سي لو ميور. دوك نكتب لكم الرابط تاعو لتحت. شوفوا كيما هادوما 2000 الوحده ولا 3000 ولا غنسيت من الشافيه. شريت كاع الانواع باسكو انا نخدم للناس ونسحقهم في عوض شاك فوا تروحو تشرو. شريت جوغ تقدروا تقولوا كلي بالجمله. فوالا لي في الدوزان اللي راهم عندي اللي راني نطم بالعقل. وشريت هادي باش نديكوري بها من تحت الكاطو كي ندير باتيسري. وهادوما تاع لي صابلي تاع طمينه كي تحبي ديكوري من الفوق ومن بعد تعاودي تنحي. ولا تحبي ديري صابلي ولا تحبي ديري بلا باطا سكر من الفوق وديري لها دي ديسان ولا يجيكم بزاف شابين. فوالا لي في لحقنا لنهايه تاع لا فيديو اليوم. كيما قلت لكم ني غوسيت ني والو. انا حبيت فريمون نوريلكم المشتريات اللي شريتهم اليوم. ماشي لازم تكون عندك اون غروند صوم. تحبي ديري ان تي بروجي طمي شويه بشويه وطمي راسهم اللي كي حبتها وديري الحاجه اللي راكي متمنيتها مع واش وصالي مع المرض وكلش. الواحد يدير ان تي بروجي ليه يخدم عند روحه في الدار ولا يقعد يخمم ولا واحد يقولك ماكش الخدمه كيفاش ندير نانا. كل واحد يدير واش راهو متمني وان شاء الله كل انسان يحقق الحلم اللي راهو متمنيه. حنا هذا هو الديفو تاعنا زغ نحطمو ديراكت نتقلقو ديراكت مع المرض وكلش يزيدونا غير الخلايع. سما الواحد يلهي روحو ويدير الحاجه اللي راهو حابها. ونقول لكم انا صحه مولودكم وان شاء الله الحاجه اللي راكم متمنين تلحقوا ليها ان شاء الله ربي يحققها لكم. وتهلاو بزاف في روحكم سورتو تهلاو في الوالدين باسكو قد ما يدعيو لكم الوالدين قد ما الامنيات ان شاء الله تاعكم كاع تتحقق لكم ان شاء الله. ربي يحفظكم. نقول لكم تهلاو بزاف في روحكم ونتلاقاو ان شاء الله قريب افيك نوفيل غوسيت. سلام.